البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحتكم؟ كي دايرة اموركم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بواحد المنظمات زوينين واعرين، اقتصاديين ورخاص، تقدروا ديروا فيهم اي حاجة في الثلاجة، زوينين ورخاص. ها هما. المهم قبل ما نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. دابا غادي نبداو بالمنظمات نوريكم. ها هما، شفتوا كي دايرين فنين. انا يلا خديتهم غادي نغسلهم. انا صافي غسلتهم وقادين، ودابا غادي نبدا ندير فيهم. انا شريتهم غنديرهم في المجمد، غندير فيهم الدجاج وغندير فيهم اللحم وغنقاد داكشي معاكم، وخليكم معايا ما تشوفين. هما هادو، انا خديت 10 ب5 دراهم الوحدة، وقلبوا، راه كاينين شي وحدين دايرين لهم 6 دراهم، كاين وحدين دايرين لهم 7 دراهم على حسب. مهم قلبوا وخذوهم، راه اصلا كيتباعوا عندهم اللي كيبيعوا ب5 دريال، 5 دراهم. انا 5 دريال باقا كنقول 5 دريال، 5 دراهم. عندهم هذا الشيء، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، ولكن دابا مع قرب رمضان موجودين، بداو كيجيبوهم الناس بزاف. كانوا واحد الوقت تقطعوا ما بقاوش. المهم دابا انا غادي نستف فيهم هذا الشيء، وخليكم معايا ما تشوفين ما تزابيوش. من بعد ما غسلتهم، شفتوا دابا كيتقطروا، غادي نمسحهم وغادي نشاركهم نستفوا فيهم اللحيمات وداك الشيء، وخليكم معايا ما تشوفين. المهم انا دابا عندي اللحم، انا غسلته قديته، غادي نستفو هنايا. شفتوا يبقاو طريفات. غادي نحيد منه اللي عظيمات، غنحيدهم، فهمتوا؟ نوقف نجيب الموس بعدا. شفتوا درت اللحيمه هنايا، شفتوا كديروهم كيبانوا. ندير اللحيمه هنايا، غنسد هادي. شفتوا راه كتهز. شفتوا غنحطها هنايا وناخذ boîte اخرى حتى نكمل اللحيمه كاملة. الا بانت لكم فيها شي عظيمة وما قدرتش تهزها لكم، حيدوها، خلوهم الحريره. شفتوا تستفوا بحال هكا. انا راه غاسلاهم ونقيهم. اللحيمه صافي، هاد العظيمة نخليهم الحريره، يعني نخليهم الحريره. شتو كتبقاو كتهزوا طريف اللي بغيتو، صافي. انتو كتسد مزيان، شتو كتبان ياك؟ ودابا غادي نديرو الدجيوجه، غنديرو الفخيدات هما اللونين هكا هكا، يتغسلان بالملحه. شتو نزيد معاهم هادي. ملي كتبغيو راه كتهزو داكشي القياس اللي بغيتو. شفتوا حتى هادي، لا هو باقي فخيط اخر. فخيط هنا، هذا هنا، داكشي نجمعهم بوحديتو. هذا بوحدو صافي، ونحطو تا هو هنايا. شفتوا كيبان ياك؟ قال باش ما نطولش لكم فيديو غادي نقطع حتى نكمل ونعاود. هادو الطايات كلهم هنايا، ملي كتبغوا القياس ديالو راه كتاخذوا القياس ديالكم. صافي بقاو جنيوحات. شفتوا كيتسدوا كيجيو زوينين. وكتستفوهم، كيبقاو مستفين مزيان. ندير عاوتاني الجنيحات، الجنيحات بوحدهم. تقدروا ديروهم في الفران، تقدروا ديروا اي حاجة. هنيدات نديرهم هنايا، شفتوا؟ كيجيو مزيانين. غنقطع باش ما نطولش عليكم الفيديو ونعاود نرجع. دابا غادي انا جبت التقليه وغسلتها وقديتها، غادي نقسمها على البواطات، غنقسم على جوج بواطات. انا نشوف شحال غيهز. راه زوينين، كيبقاو اقتصاديين الصراحة. شفتوا؟ كسا نتوما كديروا القياس اللي بغيتو، فهمتوا؟ يعني جوج طيبات. شفتوا؟ خص يكون شوية هكا وشوية هكا. شفتوا؟ صافي كتسدوها. وهنايا الصدر كنطحنو. هذا القطبان ديال الدجاج ديال الصدر اللي قطعت. شفتوا؟ ما عطرتو ما حتى حاجة، حتى كتجبدوا ديروا القياس اللي بغيتو كتعطروا. شفتوا؟ كتسدوا حتى هي. هاي تسدات. هذه ديال الصدر انا غنطحنو، غنديرو كفته ونرجع معاكم، خليكم تشوفين. صافي هي البنات، من بعد ما طحنتها ودرت فيها العطريه، دابا غادي نديرها في البواطه وغتشوفوني كيفاش غندير ليها. كتبقى كيفاش نتوما كتبغيو تجبدوها، كتجيكم ساهله ما كتوحلوش معاها، فهمتوا؟ انا نوريكم. كديروها بحال هكا، شوفوا بحال كتحطوها كويورات، ملي كتبغيو تجبدوها كتجيكم ساهله، ما كتوحلوش معاها في الجبيد ولا تكون دايرة، تكون زعما كاين قاصحة ولا شي حاجة. كتجمد كتهزو كره بكره والقياس اللي بغيتو كديروه. انا غنكورها في البواطه ونعاود نرجع نتلاقى معاكم. هما البنات من بعد ما كملتهم درتهم في هاد البواطه. شوف كيفاش درت ليه، درت مكويرات بحال هكا. شوف غنسدها، واللي شاط درتو هنايا درتو بالطول، تنديرو حتى هو. صافي هادشي اللي كاين. شفتوا كيفاش كيجيو؟ شفتوا البنات كيفاش كيجيو؟ دابا درتهم في هاد البواطات كاملين، داكشي مستف زوين. وملي كتبغي تاخذوا مثلا بغيتو الفخوده كتمشيو للفخوده نيشان، بغيتو الجنيوحات كتمشيو ليهم نيشان، بغيتو ديروا هذا قطبان اولا شي حاجة راه كتمشيو ليها نيشان. التقليه راه انا حتى عزيزه عليا جبتها، كل مرة اش كنجيب، مرة شهر كنجيب التقليه، شهر كنجيب لحم الراس. والطريفات ديال اللحم ملي كتبغيهم كتهزي كتاخدي، كتمشي تاخدي الطروفه اللي بغيتي باش كتنصبي بيهم، وديري عاوتاني هذوك الطايات ديال الدجاج ها هما فين دايرهم. يا والكفيته هي درتها هنايا، داكشي اللي شاط درتو بحال هكايا، فهمتوا؟ كتجبدوا القياس اللي بغيتو وكيجيو زوينين، وفي نفس الوقت كيسهلوا عليكم المأموريه ديال التجميد. واصلا الفريكو كيبقى منظم وكيبقى زوين. شفتوا؟ صراحة زوينين، يستاهلوا صراحة، والله الا يستاهلوا. كينظموا داكشي زوين. انا خديت 12 وحده، دابا عمرت 10، باقي ليا جوج. نقدر نزيد فيهم مثلا saucisses، نقدر نزيد فيهم ال nuggets، نقدر نزيد فيهم اي حاجة على حسب ولدي كيبغي داك، كيبغيهم كيموت عليهم، او نقدر نصايبهم انا راسي ونديرهم تمايا. المهم على حسب. وهادشي اللي كاين. وهذا هو التقسيمه ديال سميت عليه ديال اللحم ديال الشهر. صافي، وكتبقاي تاخدي القياس اللي بغيتي. هادشي اللي كاين. وكنتمنى من الله يعجبكم هذا التقسيم ويعجبكم هاد المشتريات ديال هاد البواطات، هاد المنظمات راه زوينين. وكنقول لكم ما تنساو لايك والاشتراك في القناة باش نبقى دائما نعطيكم المزيد والمزيد. واستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. مع السلامة.